ليه بيخزن؟ بالعكس لذيذ. انت قصدك على حكي اللعيب. ضبطت معك. لا حبيبي عم بصرف كمان بونص. ما كنا شو بقى؟